أهلا وسهلا بكم في أول حلقة من حلقات واش بصح. كنبارك لكم رمضان، كنتمنى إن شاء الله يدوز بخير وعلى خير، مليء بالإيمان والإحسان وبكل ما تمنيتو. البارح يلا شفنا الهلال واليوم أول يوم من أيام رمضان، فقلت بما أن رمضان عنده علاقة برؤية الهلال علاش ما نديروش أول حلقة من حلقات واش بصح نشوفوا صعود الإنسان إلى القمر. واش بصح وصلنا للقمر في 20 جويي 1969. العالم كله شاف، وعلى المباشر، وهذه خط عليه خط أحمر، على المباشر شاف نزول الإنسان على سطح القمر، وتصوروا فيديوهات وداروا أفلام. ولكن بداو الناس كيطرحوا تساؤلات مباشرة، علاش ما عاودناش رجعنا للقمر، خصوصا وأن 20 جوليوز 2019 جوليوز اللي جاي غادي تكون دازت 50 سنة على صعود الإنسان إلى القمر. وتبقى دائما السؤال علاش ما رجعناش. مشاو ليه مرة واحدة، صوروا داكشي اللي صوروا ولاو من الأفلام، ما عاودوش رجعوا نهائيا. فهنا بداو الناس كيتسائلوا علاش ما رجعناش. ناسا وكالة الفضاء الأمريكية كانت عندها الجواب واجد، قالت حنا ما رجعناش، مسألة عندها علاقة بالفلوس وإمكانيات كبيرة وملايير ديال الدولارات، فالقضية عندها علاقة بالبيدجي، بالميزانية. مباشرة الناس لو كيحللوا الصور، تيحللوا الأفلام، وكيكتشفوا شي حوايج غريبة. خصوصا من خرج الكتاب ديال بيل كيسين سميتو عمرنا ما مشينا للقمر، كتب كتاب وعطى فيه أدلة كيقول أننا عمرنا ما مشينا للقمر. بالفعل ملي كتشوف الصور وكتشوف الأفلام كاين شي حوايج غريبة في الأفلام. هادوك الشرائط اللي خرجت العالم ناسا على سطح القمر غريبة، اولا كتشوفهم كيرقصوا، وكاينين شرائط كتشوف فيها رواد الفضاء كيرقصوا بحال كيرقصوا على ديك الترامبولين، كيضرب وكيتهز كيضرب وكيتهز. لان هنا قالوا لنا بان الجاذبيه في القمر ما كايناش شي حاجه سميتها الجاذبيه كتشد الناس، باش عرفناها ما عرفناهاش. فما غير تخيلوا قالوا غيكون هكا، بداو داروا الناس كينقصوا. هذوك الشرائط كذلك فيها واحد القضيه غريبه، انك ملي كتلاحظ كتشوف اسلاك فوق الروس ديال رواد الفضاء ولا جايه من دارهم، ربما هي اللي كانت كتساعدهم يطلع وينزل يطلع وينزل، فكتشوف اسلاك واضحه. كذلك كاينه واحد الصوره ديال رائد الفضاء هو في داك الماسك على الجهه اليسريه ديالو، وكتشوف هكا بوله، يعني داك البروجيكتور، دوك لي بروجيكتور اللي كيديروا في داك ستيج لايتس اللي كيديروهم في الاستوديوهات اللي كيصوروا فيهم ولا في خشبات المسارح. كتشوف هذاك ستيج لايت داك البروجيكتور دار فيه. كذلك الرايه نسيتي تشوف، تحلل الشرائط فيها الرايه، كتشوف كيدير فيها البرد وكتحرك، وقالوا لنا القمر ما كاين لا برد لا ريح، وقال لك حتى جاذبيه ما كايناش. هذه كلها شرائط وصور كتطرح الكثير من الاسئله. كذلك اهم حاجه نجاح البث المباشر من القمر، حيت هذوك الصور وهذوك الشرائط في 1969 كنتكلموا على الستينات بثوها بث مباشر وبث ناجح. ملي جاوبات ناسا قالت لك حنا عندنا التكنولوجيا نديرو كلشي. المشكله هنا شنو هي؟ ان المسافه اللي كاينه بين الارض والقمر هي 384 الف كيلومتر ملي كيكون القمر قريب للارض، لان يعني القمر كيدور على الارض داك الفلك ديالو. ملي كيكون بعيد كتكون المسافه 405 الف كيلومتر. فهما ضربوا هذه المسافه ذهابا وايابا تقريبا 800 الف كيلومتر، بين 800 الف كيلومتر ومليون، وكانت ناجحه ومشاو ورجعوا ما كاين حتى شي مشكل. فهذه فيها اسئله كثيره. كيفاش مشيتي اول مره وصلتي بنجاح، ما قلنا حتى مشكل، ولكن رجعتي بنجاح. والمشكل الاكبر انك ذهابا وايابا خرجتي من ذاك الغلاف الجوي، والغلاف الجوي اللي داير بالارض فيه بزاف ديال الشظايا وفيه بزاف ديال الجزيئات اللي من الصعب الاختراق ديالها، بل احيانا خصك تسنى حتى يكون الجو صافي وما يكون لا شظايا لا جزيئات عاد تخترقها. فالاسئله كثيره، وهذا هو اللي خلى الناس من الصعب انهم يصدقوا اننا بالفعل وصلنا للقمر. فكاين اللي كيردها الحرب البارده اللي كانت بين امريكا والاتحاد السوفيتي السابق، وخصوصا ان كينيدي في عهد الاداره ديالو في عهد الرئاسه ديالو هو اول رئيس اللي وعد قال اننا غادي نوصلوا الى القمر. فكلشي كيقول لك هذه غير مسرحيه دارت،
وفي اطار الحرب البارده باش الميريكان تبين ان اكثر تفوقا من الاتحاد السوفيتي، خصوصا وان الاتحاد السوفيتي هو اول دوله وصل للفضاء، ماشي للقمر، وصل للفضاء الخارجي وداروا داك وطلقوا داك القمر الصناعي وصلوه للفضاء. لكن لاند ميشن ان تكون مهمه فيها الانسان اللي هي مهمه ابولو 11 اللي المهمه ديال اللي وصلت الانسان للقمر داروها الامريكان. فكل شيء كيقول لك هذه غير من الحرب البارده، وان القضيه كلها تصور افلام ومسرحيه، وان امريكان نشات المخرج الامريكي ستانلي كوبريك هو اللي صور كل شيء. كاين اللي كيقول انه صوروا في اريا 51 وانا درت عليها فيديو، وخصوصا انه هو اللي دار داك الفيلم سبيس اوديسي 2001 اللي شافوه في هذاك الوقت باش كان خرج. كان هو بالفعل كان فتح كبير في السينما، خصوصا داكشي اللي بين في الفضاء التكنولوجيا. وكذلك انا ستانلي كوبريك كان طلب من واحد الشركه كتصنع الكاميرات، طلب لنا كاميرا خاصه باش يصور الفيلم ديالو. فكيقولوا انه هو اللي صور هاد المسرحيه هذه كلها، لان بالفعل باش دير مسرحيه بحال هذه وتصور بهذيك الطريقه خاصك تجيب مخرج محترف باش العمل ديالو يكون بليفيبل، يكون مصدق. كاين ناس اخرين كيقول لك ان مستحيل نكونوا طلعنا للقمر لان كاينه شي حاجه سميتها حزام فان الن بيلت، وانه يصعب الاختراق ديالو. حزام فان الن كيبدا من 640 كيلومتر حتى ل 850 الف كيلومتر، فالسمك ديالو بين 640 و 850 الف كيلومتر فوق الارض. وهذا الحزام هذا ما يمكنش تخترقه نهائيا، هو مليء بدوك الشظايا الشمسيه وكل جزيئات دوك سولار بارتيكلز جاي من الشمس يصعب الاختراق ديالهم. وكذلك كاين تهديد من دوك الجزيئات ديال الاقمار الصناعيه اللي كانت يطلقها انسان من زمان وكانت كتفكك وكيسالي المهمه ديالو كتهرس. وكذلك كل احجار وصخور من مستحيل الاختراق ديالو. هذه نظريه، وعقلوا على هذا الرقم ديال 640 كيلومتر، غادي انه كيبدا من 640 حتى ل 850 الف السمك ديالو، غادي نرجعوا ليه لانه مهم بزاف. واحد القضيه كانت طرات خطيره جدا، ان وكاله نازا هدات واحد الحجره لدوله هولندا وقالت لهم هذا راه حجره جبناها من القمر. لان ملي نرجعوا للقمر شنو جابوا؟ ادله على انهم مشاو جابوا معاهم صخور جابوها من القمر وقالوا لنا هذه راها من القمر. فالناسا على يد بعض رواد الفضاء الامريكيين وسلموها بيديهم، منهم رائد الفضاء مايكل كولينز عطاوها هولندا. المشكل ان هولندا حطات هذيك الحجره في واحد المتحف، جاو عشرات الالاف زاروها وتصوروا معها. فيما بعد من حلوها لقاو هذاك بيتروفايد وود، يعني داك الخشب اللي ملايين السنين ولا احفوره ولا كيشبه الحجر، لان المساله خدات ملايين السنين. وهذا كان احراج كبير للامريكان. وعلى ذكر مايكل كولينز اللي سلمها الهولنديين بيديه، قبل ما يمشيو الميريكان للقمر كانوا جابوا لنا تصاور ديال التدريب، وجابوا مايكل كولينز كيتدرب في واحد البلاصه عند وكاله ناسا. المشكل انه من نفس الصوره ديال مايكل كولينز مو ما رجعوا للقمر شدوها صيفطوها من القمر، غير هي شدوها قلبوها فاليمين ولا اليسار ومسحوا الخلفيه مسحوا الباك جراوند وقال لك ها هو مايكل كولينز فوق القمر. هي نفس الصوره باش كان تيتدرب فوق الارض. فهنا الناس اكتشفوا ان ناسا عندها سابقه في الكذب، وحتى واحد ما بقى كيثق بها. وهنا بغيت نرجع للموضوع ديال 640 كيلومتر اللي تما كيبدا حزام فان الن. وهنا خصنا نعرفوا ان الانسان عمره ما فات 600 كيلومتر فوق الارض. هاد المحطات الفضائيه اللي كنشوفوا راه كاينه غير بين 400 و 600 كيلومتر، ما كايناش شي محطه فضائيه تجاوزات 600 ارتفاع ديال 600 كيلومتر. كان غير بين 400 و 500 اللي تيسميوه هما في الفضاء، هي ليست في الفضاء، غير فوق الارض بواحد 400 كيلومتر. وهذاك مازال هو الفضاء. الفضاء كيبدا من الاف الكيلومترات. الانسان الى اليوم ما فاتش 600 كيلومتر. لماذا؟ لان من 640 كيلومتر هنا كيبدا حزام فان الن اللي السمك ديالو كما قلت بين 640 حتى 850 الف كيلومتر. وهذا حزام من الصعب تفوتو، خصوصا انني كما قلت ان المسافه اللي كاينه بين القمر والارض
384 ألف كيلومتر ملي كيكون قريب، فهذيك 850 ألف كيلومتر من الصعب بل بين المستحيل تخرقها في أمان. ميمكنش تخرقها كل شظايا كل جزيئات. ملي غيصطدموا مع أي جسم طائر غادا تكون النهاية، خصوصا بديك السرعة الهائلة اللي كتخترق بها الغلاف الجوي. فهذه مسألة حتى هي يجب أخذها بعين الاعتبار. الحزام اللي داير بالأرض ديال الشظايا وحزام فان آلن. كذلك مهتمين درسوا الصور اللي كانت في هذيك كروس هير، انك ملي كتشوف مثلا من داك الفيو فايندر ديال الكاميرا كتبان لك واحد الاكس اللي كتساعدك على انك تصور مزيان، تعرف واش داكشي باراليل واش بيربنديكولير بالطريقه اللي انت بغيتيها. لكن بعض الصور كتشوف ان هذيك الاكس مورا الاشياء اللي مصوره. مثلا هاد المايك هادو الاكس كتكون دايره هكا، كتكون كيبان لك طريف من هنا وطريف من هنا، وهذا دليل كبير على ان الصوره مخدومه. هناك شهاده بلين كلينتون غريبه في الكتاب ديالو. الكتاب ديالو سميتو ماي لايف، حياتي، وكيذكر فيه انه كان في حوار مع واحد النجار، وذاك النجار قال ليه انا ما كنثقش بصعود القمر والحكومات العالم كلهم كيكذبوا. هاد الشهاده هذه جابها بيل كلينتون، ولكن ختمها بواحد الخاتمه غريبه. قال انني بعد 8 سنوات من الرئاسه انا فين كان 4 سنين، معروف ان بيل كلينتون خدا دورتين رئاسيتين 4 زائد 4 8 سنين. قال بعد 8 سنوات في المكتب الرئاسي اتساءل واش كان هذاك الرجل سابق لزمانه، ahead of his time. وهذا كلام غريب من عند بيل كلينتون، يقولوا كأنه بطريقة غير مباشرة كيقول ان هذاك الرجل راه سابق لزمانه، وراه كيفهم، وراه الله عطاه عقل، وعرف بان القضيه كلها كذبه في كذبه. الان هناك جوج الناس، كاين اللي كيصدق بان الانسان بالفعل وصل للقمر، كاين اللي ما كيصدقهاش. بالنسبه للناس اللي كيصدقوها كيقولوها تحت فرضيتين. كيقول لك اننا بالفعل وصلنا للقمر، الانسان وصل للقمر، لكن توثيق دوك الكاميرات اللي خدينا معنا القمر ما اشتغلوش، كانت يا اما بسبب الحراره المفرطه ولا البرد القاسي ان الكاميرا ما اشتغلوش، وحتى ديك اجهزه النقل اللاسلكي حتى هي ما اشتغلتش. اذا ما وثقنا حتى شي حاجه، حتى الكاميرات اللي غتصور ما صوراتش، ما كانش وثائق. لذلك كان ضروري ان ناسا تصنع وثائق وتصنع صور وفيديوهات كدلائل على وصول الانسان للقمر. اذا الوصول صحيح، لكن التوثيق ما كاينش. بحال شي انسان طلبتي منه يوصل لمكان معين، بالفعل وصل لذاك المكان وخدا الصور، منين رجع اكتشف بان الصور ما كايناش، اكتشف بان الكاميرا ما اشتغلاتش، فاضطر انه يزور صور باش يجيبهم لك كدليل هو بالفعل مشى. فهذه نظريه. فرضيه اخرى كتقول لك ان بالفعل الانسان وصل للقمر وخداو الصور وصوروا شرائط، لكن ان حنا كحل الراس ما عندناش الحق نشوفوا دوك الصور ودوك الفيديو. شنو فيها؟ انهم اكتشفوا ان هناك محطه فضائيه في ديك الدارك سايد اوف ذا مون. كتعرفون القمر ولو كيدور على الارض كيعطينا دائما بوجه واحد، دائما كنشوفوا وجه واحد، داك الوجه هو اللي كنشوفوه، ما كنشوفوش دارك سايد، الجهه المظلمه ديال القمر. فهذيك الجهه المظلمه ديال القمر فيها محطه فضائيه ديال الالينز الفضائيين، وهما تعرفوا عليهم وجلسوا معاهم. وكذلك ان الافلام اللي صوروا دائما كانت تصور دوك اليو اف اوز، دوك الصحون الطائره داخله خارجه من القمر، داخله خارجه. فدوك الفيديوهات وداك الصور بحال الراس اللي هما حنا وعامه سكان الارض الصور لا تصلح لهم، ما خصناش نشوفوها وما عندناش الحق نطلعوا عليها. فهذه فرضيتين من الناس اللي كيقولوا اننا بالفعل وصلنا للقمر. كاين الناس اللي ما كيصدقوهاش وتيطرحوا اسئله منطقيه، تيقول لك الا مشينا للقمر علاش ما رجعناش؟ ما كيدخلش العقل انك مشيتي وما رجعتيش، على الاقل خصك تستغل كيفاش تستافد منها. ربما هناك معادن، تلقى ذهب، تلقى فضه، تحفر تلقى اليورانيوم، تلقى معادن اللي الانسان في حاجه ماسه اليها، لذلك ما كيتيقوش بها. وكذلك بالنسبه كما قلت حزام فان آلن، وخصوصا حقيقه ان الانسان ما فاتش 400 ولا 500 كيلومتر فوق سطح الارض،
وكذلك يستندوا الناس اللي كيكذبوا اننا طلعنا للخمر، لان الناس عندها سابقه في الكذب. ولكن انا ختاما كيهمني نتوما شنو كتظن، نتوما شنو كتعتقدوا، واش كتعتقدوا انه بالفعل وصلنا للقمر ولا ما وصلناش للقمر؟ المساله كان عندها علاقه في الحرب البارده اللي كانت بين الامريكان والاتحاد السوفيتي، والقضيه كلها ابراز التفوق، باش يحرجوا الاتحاد السوفيتي ويبانوا بانهم فاتهم بشي حاجه وهي راه حتى حاجه ما كاينه. انا بالنسبه لي كنرجع المقوله ديال العالم الكبير ابن خلدون كيقول فيها: وجب اعمال العقل في الخبر. انا ملي كيجي خبر خدم عقلك، وعندك الحريه في الايمان والتصديق او الكفر والتكذيب. كنشكرك مع المتابعه، كان معكم عبد اللطيف، الى الحلقه القادمه من حلقات واش بصح. وما تنساوش الاعجاب، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وتفعلوا الجرس كي ياتيكم الجديد، وتابعونا على حسابنا في انستغرام. مرة اخرى رمضان مبارك، والى الحلقة القادمة من حلقات واش بصح.